كتفكر انك تشري مايكروفون لاسلكي باش تصور فيديوهات بجوده صوت اللي عاليه؟ اليوم غادي نجاوبك على اكثر الاسئلة اللي كتطرح عليا بزاف. شنو سميت المايك اللي كتخدم به؟ وشحال الثمن ديالو؟ واش كيستاهل انني نشريه في 2025؟ Rode Wireless GO 2 كيجي معاه ريسيفر كيتوصل مع الكاميرا او الهاتف وكيستقبل الصوت، جوج ميكروفونات كيتعلقوا في التيشيرت ولا في اي بلاصة بغيتي، وتقدر تسجل الصوت ديال جوج ديال الناس كيدويو في نفس الوقت. فلترات ضد الريح كتحط فوق المايك وكتنقص من صوت الريح. 3 USB C cables باش تشارجي وتكونيكتي الميكروفونات. TRS cable 3.5 ملم باش تكونيكتي الريسيفر بالكاميرا، وحقيبه باش تخبي فيها كلشي، وكتيب التعليمات طبعا. وفيه internal recording، يعني حتى ولو طفى التليفون او الكاميرا الصوت كيبقى محفوظ. تقدر تبعد المسافة اللي طويلة بلا ما تفقد الاشاره. الحجم ديالو صغير وخفيف وتقدر تعلقه في اي بلاصه. الصوت نقي بزاف وال batterie كيشد اكثر من 7 ديال السوايع، مناسب للفلوغات، التصوير الخارجي، المحتوى اللي فيه الحركه. العيب الوحيد اللي فيه هو ان الثمن شوية طالع، 300 دولار، ولكن بصراحة كيستاهل. سيفي عندك هذا الفيديو، تقدر تحتاجه، ولا بغيتي تشوف اكثر من هذا المحتوى خلي متابعه.